السلام عليكم ورحمة الله على أحلى متابعين. اللي قدامكم دي مغسلة في إيطاليا. شايفين الغسالة كام كيلو؟ 19 كيلو. كل الغسالات واللي جنبها 10 كيلو واللي بعدها هتلاقوها 9 كيلو. كل الغسالات لحد ال 30 كيلو بيحطوا فيها الملابس بس. عشان دايما أقول لكم يا ريت يا ريت ما تحطوش في الغسالات بتاعتكم ايا كان السعة بتاعتها، حتى لو فيها برنامج البطاطين ما تحطيش فيها البطانية بتاعتك علشان ما تستهلكيهاش وتبوظ منك. اتمنى يا رب تسمعي نصيحتي وما تعمليش كده في الغسالة بتاعتك، عشان هترجعي تعيطي على الغسالة ونحط الغسيل عند الجيران لحد ما جوزك يجيب غسالة يا حبيبتي. فما تعمليش كده.